السينوس والكوسينوس هما جوج ديال لي فونكسيون تريغونوميتريك اللي كيديو في الانبوت ديالهم واحد الزاويه كيعطيونا واحد لا فالور بين واحد وناقص واحد. هاد لي فالور كيتجينيروهم واحد الحاجه سميتها اليونيت سيركل واللي هي غير دائره الشعاع ديالها واحد. بالزاويه صفر كيكون الاوتبوت ديال السينوس صفر وكنبقاو طالعين حتى كنوصلوا لواحد في 90 درجه. هذه اكبر قيمه كيوصلها السينوس وكتسمى الامبليتود. من بعد كنبقاو هاودين حتى كنوصلوا للصفر في 180، كنزيدو نهودو حتى كنوصلوا لناقص واحد في 270 وهذه اقل قيمه كيوصلها السينوس، وكنعاودو نطلعو حتى كنوصلوا للصفر في 360. فاش كنوصلوا ل 360 كنزيدو نكملو 361 362 حتى كنعاودو نوصلوا لواحد ولا الامبليتود 360 زائد 90. من بعد كنعاودو حتى للصفر في 360 زائد 180، كنزيدو نهودو حتى ناقص واحد في 360 زائد 270 وكنعاودو نرجعو للصفر في 720 وكنبقاو مكملين بنفس الطريقه الى ما لا نهايه. كنقدو نزيدو ولا نقصو في الامبليتود الا ضربنا الريزلت ديال السينوس في واحد العدد، ونقدو نزيدو ولا نقصو في الويف لينث الا ضربنا في البارامتر ديال السينوس. الويف لينث هي المسافه اللي كتعاود فيها الويف، ولا نقدو نعتبروها هي الفريكونس ديال الويف. وكنقدو نطلعو ولا ننزلو الويف الا زدنا واحد العدد على الريزلت ديال السينوس. باش يكونوا هاد لي فالور صحاح خص الزاويه تكون بالراديان. اجي نكونفيرتو للراديان ونشوف كي كيدير الجينيراتور الكوسينوس. هاد المره في الزاويه صفر الكوسينوس كيبدي بواحد ولا الامبليتود، وكنبقاو هاودين حتى كنوصلو للصفر في بي على جوج. نزيدو ننزلو حتى ناقص واحد في بي، كنرجعو للصفر في بي ونص، ومن بعد كنعاودو نطلعو حتى لواحد في جوج بي، وكنبقاو مكملين بنفس الطريقه الى ما لا نهايه. وكما شفنا قبل نقدروا نزيدوا ولا نقصوا في الامبليتود الا ضربنا الريزلت ديال الكوسينوس في واحد العدد، ونقدروا نزيدوا ولا نقصوا في الويف لينث الا ضربنا لداخل في البارامتر ديال الكوسينوس، ونقدروا نطلعوا ولا ننزلوا الويف الا زدنا واحد العدد على الريزلت ديال الكوسينوس. اجي نشوفوا كيفاش نقدروا نخدموا هذا الشيء. نكريو ثلاثه ديال لي فاريابل. الاولى امبليتود اللي غادي تحكمنا في الديستانس، الثانيه سبيد اللي غادي تحكم في الفريكونس ديال الويف ولا الويف لينث، والثالثه تايم اللي هي واحد الفاريابل اللي غادي تبقى كتزاد مع الوقت، وغادي تكون الانجل اللي غادي نعطيوها البارامتر ديال السينوس. غادي نحسبوا الريزلت ديال السينوس، غادي نعطيو له البارامتر تايم مضروب في سبيد، وكل شيء غادي نضربه في الامبليتود، والريزلت غادي نضربه في الديريكسيون اللي في هذه الحاله صفر في الاكس وواحد في الايكغيك، ونافيكتو الريزلت البوزيسيون. هاد الدائره غادي تبقى تتحرك بين واحد وناقص واحد. الا زدنا في الامبليتود كنزيدو في الديستانس، ولا نقدروا نقصوا، ونقدروا نموديفيو حتى السبيد باش نبدلوه السبيد ولا الفريكونس. اجي نزيدو اوبجيكت اخرين بصح هاد الخطره نبدلو الديريكسيون. ونقدروا نعطيو الريزلت ديال السينوس حتى السكيل. في هاد الحاله السكيل غادي يبقى يتبدل من واحد حتى ناقص واحد. نقدروا نختاروا اوبجيكت ونبدلو لهم السبيد والامبليتود. نقدروا نديروا واحد اللوب على كاع لي زوبجي اللي عندنا، وفي كل خطره نحطوهم واحد راندوم سبيد وامبليتود. نقدروا نحركوا اوبجيكت على شكل ويفز
الى عطينا التايم في الاكس كومبوننت والريزلت ديال الساين في الواي كومبوننت. وكما شفنا من قبل نقدروا نمانيبيليو السبيد والامبليتود. نقدروا نابليكيو نفس الشيء حتى في 3D.